السلام عليكم. مرحبا بكم في الحصة رقم 3 من حصص المراجعة للامتحانات. غادي نشوفو في هاد الحصة هادي لي بولينوم ان اكزامان في لي بولينوم اي لي فراكسيون راسيونيل. قبل ما نبداو متنسوش انكم تلتحقوا بمجموعة الفيسبوك وبالصفحة ديالنا، راه كنحطو فيها هاد الامتحانات وهاد التمارين قبل ما ندير لهم تصحيح بالفيديو. كاينة إمكانية أنك تقترح امتحان إلا بغيتي شي امتحان يتصحح أولا تمرين، فكاينة إمكانية أنك تصيفط لينا الصورة ديال هاد الامتحان تكون واضحة في الصفحة ديالنا على انستغرام. المهم جميع الروابط راه غادي تلقاوهم سواء في البوست أولا في أول تعليق. إذا نبداو هادشي هذا. soit pi, un polynôme réel défini par pi de x égale à x à la puissance 6 plus 4x à la puissance 5 plus 8x à la puissance 4, 10x à la puissance 3, a fois x à la puissance 2, 4x plus a. هذا un polynôme réel ولا من r de x هي نفس الحاجة. r de x يعني هاد لي كوفيسيون ديالو لي مضروبين في x أس هادو كيكونو دي غيال اللي هما هنا عندنا واحد، عندنا ربعة، عندنا 8، 10، أ، 4 إي واحد. دونك هادو كلهم سون دي غيال يعني أعداد حقيقية. افيك أ اون كونستونت، أنا مكاينش عندي بي، نورمالمون كاينة غير أ. دونك افيك أ اون كونستونت يعني أ قيمة ثابتة. ألوغ السؤال الأول، déterminer la constante A telle que x égale à moins 1 et racine de pi. يعني شنو هي القيمة اللي غتاخدها أ باش يكون ناقص واحد اون غاسين ديال بي. إذا هذا سؤال سهل. دونك غادي نخدم بهاد الشرط اللي عطيني باش تكون إكس كتساوي ناقص واحد اون غاسين دو بي، يعني خاص تكون بي ديال ناقص واحد كتساوي زيرو. ألوغ غادي نكتب أنا بي ديال ناقص واحد كتساوي زيرو وغادي تعطيني القيمة ديال أ شحال كتساوي. إذا نجيو هنايا. دونك السؤال الأول، لا فالور دو أ بور كو موان ان سوا اون غاسين دو بي، قيمة أ لكي يكون ناقص واحد جذر للحدودية بي. إذا ألفا est une racine de pi. اشنو كتعني هاد القضية؟ كتعني بلي ماشي ألفا، حنا عاطينا موان زا ياك إكس إيكال موان زا. دونك موان زا est une racine de pi كتعطينا بلي بي ديال ناقص واحد كتساوي زيرو، يعني غادي نعوضو إكس بناقص واحد. ناقص واحد أس ستة هي واحد، زائد ربعة في ناقص واحد أس خمسة هي ناقص واحد. دونك إلا كان عندنا الأس فردي غتكون ناقص واحد، إلا كان الأس زوجي غتكون واحد. دونك 8 في ناقص واحد أس ربعة هي 8، 10 في ناقص واحد أس تلاتة هي ناقص واحد، زائد أ في ناقص واحد أس اثنان، زائد ربعة في ناقص واحد، زائد واحد. هادشي هذا كيساوي زيرو. دونك عندنا واحد ناقص ربعة زائد 8 ناقص 10 ناقص ربعة زائد واحد زائد أ كتساوي زيرو. إذا إلا حسبنا هادشي شحال غيعطيني؟ دونك واحد ناقص ربعة هي ناقص تلاتة، ناقص تلاتة زائد 8 هي خمسة، خمسة ناقص 10 هي ناقص خمسة، ناقص خمسة ناقص ربعة هي ناقص 9، زائد واحد هي ناقص 8، نديوها للطرف الآخر تولي 8. إذا أ كيساوي 8. إذا هادي هي القيمة ديال أ باش يكون ناقص واحد اون غاسين دو بي. إذا ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني، montrer que x égale à moins 1 et racine double de pi. غادي نبينو بلي moins 1 est une racine double de pi. دونك نذكرو بهاد القضية. ألوغ شنو كنقصدو ب A une racine double؟ une racine double يعني une racine d'ordre 2 بحال هادو. une racine d'ordre 2 ولا double سي لا ميم شوز. اشنو كتعني هاد القضية؟ كتعني بلي x ناقص واحد على بويسونس 2 كيقسم بي، ولكن x ناقص واحد أس تلاتة مكيقسمش بي.
يعني ممكن أنني نمشي نبين هاد القضية هادي، نبين بلي إكس ناقص واحد أس إثنان كيقسم بي، و إكس ناقص واحد أس تلاتة مكيقسمش بي. يمكن ليا ندير لا ديفيزيون أوكليديان باش نبين هاد الجوج هادو، يعني في الحالة ديال القسمة غيكون عندي ان غيست نول باقي منعدم في لا ديفيزيون أوكليديان في القسمة الأوكليدية، وفي الحالة الثانية إكس ناقص واحد أس تلاتة غادي يعطيني ان غيست نون نول باقي غير منعدم، إذا مكتكونش القسمة. لكن حنا مكنستعملوش هاد الطريقة هادي، كنمشيو نستعملو لا كاركتيريزاسيون بلا ديريفي أولا بلي ديريفي سوكسيسيف. شنو كتقول لي هاد القضية؟ كتقول لي بلي إلا كان أ اون راسين d'ordre R de P، هادشي هذا كيعطيني بلي P de A كتساوي P prime de A كتساوي حتى ل P à la puissance R moins 1 de A كتساوي زيرو. يعني هادو P à la puissance 0 ولا P à la puissance 1 ولا P prime من بعد P سكوند، يعني كنبقى نحسب الصورة ديال A بالمشتقات المتتالية ديال P، فآخر وحدة كتعطيني زيرو هي بي، هي المشتقة من رتبة إغ ناقص واحد. اللي من وراها يعني المشتقة من رتبة إغ، الصورة ديال أ بالمشتقة من رتبة إغ خاصها تساوي، خاص تكون ديفيرون دو زيرو. فمن الأفضل أنني نستعمل هاد لا كاركتيريزاسيون الثانية، لأنه باش نحسب الاشتقاق ديال ان بولينوم راه سهل من أنني ندير لي ديفيزيون أوكليديان حتى في الوقت. إذا بالنسبة لينا حنا عندنا إغ إيكال دو، حيت بغيت نبين اون راسين دوردر دو، اون راسين دوبل. يعني شنو خاصني نبين هنا؟ إلا جيت لهادي وعوضت فيها إغ بجوج، شنو يبقى عندي؟ إغ موان زا شنو هي؟ هي جوج ناقص واحد، دونك جوج ناقص واحد هي واحد. يعني شنو؟ يعني خاصني نبين بلي بي دو أ كتساوي زيرو حتى ل بي بريم دو أ كتساوي زيرو، واللي من وراها اللي هي بي سكوند ولا بي على بويسونس دو دو أ كتخالف زيرو. متفقين؟ يعني كنبقى غادي بلي ديريفي سوكسيسيف حتى كنوصل بي أس إغ ناقص واحد. بالنسبة ليا هنا بوغ إغ إيكال دو اللي عندي في التمرين، يعني خاصني نبين بلي بي بريم دو أ كتساوي زيرو، واللي من وراها اللي هي بي أس هداك لوغدر دو مولتيبليسيتي أس جوج خاصها تكون كتخالف زيرو. فهادشي اللي غادي ندير هنايا، يعني هنا خاصني المشتقة ياك. دونك السؤال الثاني montrant que A égale à moins 1 est une racine double de pi. إذا أول حاجة غادي نحسبو بي بريم دو إكس هي الأولى عاد نعوضو فيها بأ. بي بريم دو إكس شنو كتساوي؟ عندنا إكس أس ستة يعني ستة في إكس أس خمسة، ربعة إكس أس خمسة يعني ربعة في خمسة في إكس أس ربعة، عندنا تمنية إكس أس ربعة يعني ربعة في تمنية في إكس أس تلاتة، عشرة إكس أس تلاتة غتولي عشرة في تلاتة في إكس أس إثنان، زائد عندنا أ في إكس أس إثنان، أ هو ناقص واحد دونك كتكون ناقص جوج إكس، نتوما عندنا ربعة إكس تولي ربعة، وبالنسبة للمشتقة ديال واحد هي زيرو. إذا غناخد هاد بي بريم وغنحسب فيها نعوض إكس بواحد، دونك بي بريم ديال واحد شنو كتساوي؟ عندنا ستة، ربعة في خمسة يعني زايد عشرين، ربعة في تمنية دونك تنين وتلاتين، زائد تلاتين ناقص جوج زائد ربعة. إذا إلا حسبنا هادشي اش غادي يعطيني؟ نورمالمون هادا غيعطيني شي حاجة لي كتخالف زيرو. واش كاين شي مشكل هنا في تنين وتلاتين زائد تلاتين؟ عندي شي خطأ هنايا، خصني نعوض بناقص واحد ماشي بواحد، هنا فين درت الخطأ. دونك بي بريم ديال ناقص واحد ماشي ديال واحد، إذا غتعطيني ستة في ناقص واحد يعني ناقص ستة، ناقص ولا زائد ربعة في خمسة هي عشرين، دونك ناقص واحد أس ربعة هي واحد، ثم ناقص واحد أس تلاتة هي ناقص واحد، دونك ناقص ربعة في تمنية يعني ناقص تنين وتلاتين، زائد تلاتين في ناقص واحد أس إثنان يعني تلاتين، ناقص جوج في ناقص واحد يعني زايد جوج، زائد
زائد 4. دونك هادشي هذا إلا حسبناه غيعطيني 0. صافي مكملتش، خاصني نبين بلي نبقى غادي كنحسب حتى كنوصل لهاديك المشتقة لي غتعطيني شي حاجة كتخالف 0. نفترضو أنهم معطونيش مونطخي كو أون راسين دوبل، قاليا غير ديتيرميني لوغدر دو مولتيبليسيتي. هنا شنو غادي ندير؟ كنبقى نحسب الصورة ديال ناقص واحد بالمشتقات المتتالية ديال بي. أول مشتقة كتعطيني شي حاجة كتخالف 0 هداك هو لوغدر دو مولتيبليسيتي. فهنايا فاش غادي تحسبو بي سكوند ديال موان 1، أول حاجة خاصكم نحسبو شنو هي بي سكوند دو إكس هي اللولة. دونك كتعطيني 5 في 6 هي 30 إكس أس 4 زايد 4 في 5 في 4 يعني زائد 80 إكس البويسونس 3 زائد 3 في 4 12 في 8. دونك عندنا 4 في 8 في 3 في إكس أس 2 ثم عندنا 2 في 10 في 3 في 2 إكس لا في إكس ثم ناقص 2. إذا هادي هي بي سكوند ياك، فمن خلال هادي غادي نحسبو بي سكوند ديال ناقص واحد. فإلا حسبنا عوضنا هنا بناقص واحد تعطيني شي حاجة اللي كتخالف 0، وبالتالي شنو هو الاستنتاج؟ هنا بي سكوند أولا بي أس 2 هنا سي لا ميم شوز، يعني هاد الأس هذا راه هو لوغدر دو مولتيبليسيتي. دونك أ إت اون راسين دوبل دو بي دو أ إيكال موان 1. هنا منسميوش أ لأنه ديجا أ عندنا في التمرين نسميوه مثلا ألفا، ولا نكتبو غير موان 1 وصافي. دونك ألفا إيكال موان 1 est une racine double de pi. السؤال الموالي. دونك السؤال رقم 3 montrez que j égale à l'exponentielle i de pi sur 3 est racine multiple de pi. إذن فاش تيقول لي racine multiple هنا ما تيحددش ليا شنو هو l'ordre de multiplicité بالضبط، يقدر يكون جوج فما فوق. فعندنا اون racine سامبل وأي حاجة كبر منها يعني دوبل تريبل إلا كان ار كبر قطعا من واحد يعني فوق من جوج، فوق أو يساوي من جوج، هنا كنهضرو على اون راسين مولتيبل. يعني هنايا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نحدد لوردر دو مولتيبليسيتي بنفس الطريقة اللي خدمنا بها في السؤال الثاني. فحال طالب مني نحدد لوردر دو مولتيبليسيتي ديال هاد لا راسين. غير هو نردو البال هنايا، هاد لا راسين جي إلا ما عرفناش كيفاش نتعاملو مع الحساب مع لي كالكول غادي نضيعو فيها بزاف ديال الوقت. أهم حاجة في هاد العدد جي هو هاد القضية هادي، هاد لي غولاسيون لي تيحققها. فالجي كيحقق ليا هاد القضية هادي، جي أس 2 زائد جي زائد واحد كتساوي 0. غادي نزيدكم وحدة أخرى وحنا ديجا درناهم في حصص أخرى في لي بولينوم وفي لي فراكسيون. عندنا جي أس 2 زائد جي زائد واحد كتساوي 0، وعندنا هادي جي باغ ولا جي أس 2 كتساوي جي باغ، وعندنا هادي جي أس 3 كتساوي واحد. دونك هادو مهمين بالنسبة لينا في الحساب، حيت مغاديش نبقى أنا أشاك فوا نعوض جيب ليكسبونسيال إي جوج بي على 3. إلا بقيت نعوض بهاد ليكسبونسيال غادي يكونو عندي بزاف ديال المشاكل في الحساب. دونك شوفو معنا شنو غنديرو دابا. غادي ناخدو جي وغادي نمشيو نحسبو بي دو جي بي بريم دو جي بي سكوند دو جي. غادي كنحسب في هادشي هذا حتى نوصل لهاديك لا ديريفي لي غتعطيني شي حاجة كتخالف الصفر. هاديك لا ديريفي هداك لوغدر ديال لا ديريفي ولا الرتبة ديال هاديك المشتقة الأولى اللي غتعطيني شي حاجة كتخالف 0، هداك هو لوغدر دو مولتيبليسيتي ديال الغاسي. دونك نبداو ب بي دو جي. دونك بي دو جي كتساوي عندنا جي أس 6 زائد 4 في جي أس 5 زائد 8 جي أس 4 زائد 10 جي أس 3 زائد حنا غادي ناخدو أ هو ناقص واحد، دونك ناقص أ في جي أس 2 زائد 4 جي زائد واحد يساوي. إذا شفتو الصعوبة فين كاينة، كيفاش غنبين بلي هادشي كيساوي 0؟ نورمالمون هو سؤال ساهل كون كانت عندي اون اوتر غاسين بحال ناقص واحد راه كنعرفو نحسبو هداك الشي غتجيني ساهلة، لكن بالنسبة لهاد الشي هذا خاصني نعرف نتعامل مع الحساب. يعني غنستعمل هاد العلاقات بثلاثة اللي عندي.
جي أس ستة شنو كتساوي؟ كنلاحظو بلي جي أس ستة هي جي أس تلاتة أس اثنان، ياك؟ يعني كتساوي واحد زائد واحد أس اثنان هو واحد. جي أس خمسة كيفاش غادي ندير ليها؟ يمكن ليا نفرقها الجي أس تلاتة في الجي أس اثنان، باش نبين جي أس تلاتة هي واحد تبقى ليا غير جي أس اثنان، دونك تبقى ليا زائد ربعة في جي أس اثنان. يعني نبقى كنبسط الحسابات بهاد الطريقة هادي، نبقى نصغر في لي بويسونس. نفس الحاجة بالنسبة لجي أس ربعة، جي أس ربعة هي جي أس تلاتة في جي أس تلاتة هي واحد، دونك جي تبقى ليا غير جي، 8 جي زائد عشرة في جي أس تلاتة، يعني عشرة في واحد هي عشرة، ناقص هنايا قلنا غادي ناخدو هي زائد في إكس أس اثنان، هي ناقص واحد، دونك هنا ناقص جي أس اثنان. نخليها جي أس اثنان، ميمكنش نصغرها أكتر من هاكا. ثم ربعة جي زائد واحد. دونك شوفو معايا شنو درت. أول خطوة درتها هي خليت أنه يبقاو يبانو ليا غير الأعداد الثابتة، يعني الأعداد بحال واحد عشرة واحد، ثم جي أس اثنان، بقاو يبانو ليا غير هادو كنعرف نتعامل معاهم انطلاقا من هاد العلاقة هادي، واحد زائد جي أس اثنان كيساوي زيرو. دونك شنو ندير؟ نبقى نبين فحال هادي، نبقى نبين واحد زائد جي أس اثنان، كل ما نجمع وحدة كتعطيني زيرو. متفقين؟ نكملو بعدا الحساب هنايا، نجمعو الأعداد بوحدهم وهكدا، دونك عشرة زائد واحد هي طناش، زائد ربعة جي أس اثنان ناقص جي أس اثنان هي تلاتة جي أس اثنان، عندنا كذلك تمنية جي زائد ربعة جي هي طناش جي، بحال هاكا. هنا عندنا شي مشكل، نورمالمون خاصها تعطيني نفس العدد اللي مضروب في واحد هو نفسو اللي مضروب في جي أس اثنان هو نفسو اللي مضروب في جي، باش نعملو تبقى ليا واحد زائد جي أس اثنان كتساوي زيرو نورمالمون. فاش عندنا الخطأ هنايا؟ عندنا الخطأ في القيمة ديال راه مكتساويش ناقص واحد. شنو لقينا لقينا هو تمنية، ياك؟ على هاد الحساب هذا حتى هنايا هنا باش عوضنا في السؤال جوج باش عوضنا في السؤال جوج باش عوضنا دونك حسبنا بي بريم دو إكس، نورمالمون عندنا تمنية إكس أس اثنان. هنا عندنا شي خطأ هنا في الحساب، نورمالمون كيساوي تمنية، يعني هادي راه مغتعطيكمش زيرو، وبالتالي نرجعو لهنايا عندنا تمنية إكس أس اثنان تعطيني جوج في تمنية يعني ستاش إكس، دونك هنا زائد ستاش إكس، هنا ستاش إكس، حتى لا ديريفي سكوند غادي يكون فيها المشكل، غتكون هنا زائد ستاش. المهم هادو الحسابات في اللخر دابا تعطيكم بي بريم دو دو موان زان كتساوي زيرو، و بي سكوند ديال موان زان كتخالف زيرو، دونك كان المشكل في القيمة ديال إذا دابا إلا عوضناه، إلا رجعنا هنا درنا زائد تمنية جي أس اثنان، زائد تمنية جي أس اثنان، غادي نخليها بطبيعة الحال. دابا شحال غتولي عندي؟ دونك غتبقى عندي ربعة جي أس اثنان زائد تمنية جي أس اثنان اللي هي طناش جي أس اثنان. إذا شنو غتولي عندي دابا؟ كيبان ليا التعميل بطناش، دونك تبقى طناش عامل لواحد زائد جي أس اثنان، دونك كتساوي طناش في زيرو اللي هي زيرو. دونك شنو كنستنتجو من هنايا؟ دونك جي est une racine de pi. وهنايا ردو معايا البال فواحد القضية، كاين اللي غادي يقرا السؤال مونطخي كو جي est une racine multiple، غادي يمشي نيشان يحسب بي بريم دو جي، وهنا هادي غلطة، لأنه مازال نتا مبينتيهاش اون راسين بعدا، عاد تمشي تبينها اون راسين مولتيبل، خاصك تبينها بعدا اون راسين، عاد كتقلب على لوغ دو مولتيبليسيتي ديالها، ماشي نيشان تمشي لبي بريم و لبي سكوند. دونك ردو البال هنايا. نمشيو دابا نحسبو بي بريم دو جي بنفس الطريقة و نفس لي ديتاي ديال لي كالكول. الوغ بي بريم دو جي شنو كتساوي؟ هي ستة في الجي أس خمسة زائد عشرين في الجي أس ربعة، راه ديجا حسبنا بي بريم، زائد تمنية في ربعة هي تنين و تلاتين في الجي أس تلاتة، زائد تلاتين في الجي أس اثنان، زائد ستاش في الجي، زائد ربعة.
وغادي نديرو نفس الحاجة، نبقاو نصغرو في لي بويسونس حتى نوصلو نخليو في اللخر فقط الواحد ولا الأعداد لي مفيهمش الجي والجي أس اثنان، أي بويسونس كبر منها متبقاش. دونك كتساوي جي أس خمسة شنو غندير لها؟ جي أس خمسة هي جي أس تلاتة في جي أس اثنان، إذن جي أس تلاتة كتساوي واحد، تبقى ليا غير جي أس اثنان، دونك ستة في جي أس اثنان زائد عشرين جي أس ربعة هي جي أس تلاتة في جي، دونك تبقى ليا غير جي. اثنين وتلاتين جي أس تلاتة يعني اثنين وتلاتين، إذن جي أس تلاتة كتساوي واحد زائد تلاتين في جي أس اثنان زائد ستاش في جي زائد ربعة كتساوي. دونك شنو غادي ندير؟ نفس الحاجة نكملو الحساب، ستة وتلاتين جي أس اثنان، عندنا عشرين جي زائد ستاش جي هي ستة وتلاتين جي، عندنا اثنين وتلاتين زائد ربعة هي ستة وتلاتين. إذا نفس الحاجة كيفما في بي، كيفما حسبنا بي دو جي، كاين واحد العامل مشترك هو ستة وتلاتين، عامل الواحد زائد جي زائد جي أس اثنان، إذن كتساوي ستة وتلاتين في زيرو اللي هي زيرو. إذا بلا ما ندير الاستنتاج دابا منقدرش نقول دونك جي اون غاسين دوبل، علاش؟ مازال خاصني حتى نوصل لا ديغيفي اللي تعطيني شي حاجة كتخالف الصفر. دونك ندوزو دابا لبي سكوند دو جي. دونك بي سكوند دو جي كتساوي، ديجا حسبنا بي سكوند، فعندنا تلاتين جي أس ربعة زائد شحال؟ 80 فوا جي على بويسونس 3 بلوس 4 في 8 شحال هي 32 32 في 3 هي 96 جي أس 2. عندنا 20 في 10 ولا 2 في 10 هي 20 في 3 هي 60 فوا جي بلوس شحال 16 كتساوي. دونك نفس الحاجة جي أس 4 هي جي أس 3 في جي، تبقى ليا 30 في جي، 80 جي أس 3 يعني 80، 96 جي أس 2 زائد 60 جي زائد 16. إذا بالنسبة لأس 2 عندنا 96 جي أس 2 زائد 30 مع 60 هي 90 في جي زائد 80 و 16 هي 96. إذا بما أنه مكاينش عامل مشترك ما بين العدد اللي مفيهش الجي وجي أس 2 فأوتوماتيكمون هادشي يخالف الصفر، لكن خاصني نبينها. لذلك تبع معايا كيفاش غنبين بلي هادشي هذا يخالف الصفر. كنمشي نشوف أصغر عدد في هادو شكون اللي صغير، واش 90 واش 96 ولا 96. الصغيرة فيهم هي 90 ياك اللي كاينة في الجي، إذا حتى هادوك الآخرين اللي بقاو عندي حتى هما غنفككهم باش تبقاو 90 زائد شي حاجة. شوف غتبقى عندي 90 جي أس 2 زائد 6 جي أس 2 زائد 90 جي زائد 90 زائد 6. إذا 96 مع 96 فرقتها ل 90 زائد 6 90 زائد 6. إذا غتبقى عندي 90 جي أس 2 زائد 90 جي زائد 90 زائد تبقى ليا 6 زائد 6 في جي أس 2 كتساوي هادي. فاش فكراتكم بحال هادو اللي عطاوني سابقا غنعمل ب90 بقى ليا عامل الواحد زائد جي زائد جي أس 2 زائد بقى ليا هنا 6 في واحد زائد جي أس 2 كتساوي 90 في زيرو، دونك هذا كيساوي زيرو، تبقى ليا هنا زيرو زائد 6 تبقى ليا غير 6 في واحد زائد جي أس 2. مازال ما بيناش بلي كتخالف الصفر. شنو غادي ندير؟ هادو واحد زائد جي أس 2 باش يمكن ليا نعوضها من العلاقة اللي عندنا، واحد زائد جي أس 2 هي ناقص جي، دونك غتبقى عندي ناقص جي في 6 يعني ناقص 6 جي، والجي راه معروف يخالف الصفر. إذا دابا بينت 100% بلي هادي يخالف الصفر. أما إلا خليتها مجموع واحد زائد جي ولا واحد زائد جي أس 2 هنا ما باينش مزيان، دونك اللي كتبتها على شكل ناقص 6 في الجي باينة بلي كتخالف الصفر، لأن الجي يخالف الصفر، الجي هو ليكسبونسيال إي جوج بي على 3. إذا بينا بلي بي سكوند أول بويسونس ولا أول ديريفي عطاتني شي حاجة كتخالف الصفر هي بي سكوند. بي سكوند راه هي بي أس 2. إذا أنا الأس كنقصد به لوردر ديال لا ديريفي ولا الرتبة ديال الاشتقاق. إذا
شنو هو لوغدر دو ملتيبليسيتي راه هو جوج. دونك شنو هو الاستنتاج؟ دونك جي est une racine double de بي. إذا كون حتى هاد بي سكوند عطاتني زيرو، غنمشي نحسب بي على بويسونس 3 دو جي، ونبقى غادي فحال هكا حتى نوصل لأول بويسونس كتخالف الصفر، هاديك راه هي لوغدر دو ملتيبليسيتي دو راسين جي. إذا ندوزو للسؤال الموالي. السؤال رقم 4. Factoriser pi dans C de x puis dans R de x. إذا la décomposition en produit déréductible أو la factorisation، يعني التعميل. شنو هي لا ميثود؟ لا ميثود دائما هي لي غاسين. خاصني لي غاسين ديال هاد لو بولينوم. شحال خاصني من غاسين؟ العدد ديال لي غاسين هو نفسو لو دوغري. دونك لو نومبر دو غاسين كيساوي لو دوغري de pi. ولكن le nombre de racines compté avec leur ordre de multiplicité. بمعنى يعني مثلا إلا عندي اون راسين دوبل، يعني اون راسين d'ordre 2 غنحسبها جوج المرات. إلا عندي اون راسين بصفة عامة اون راسين d'ordre r غنحسبها r مرة. مثلا هنايا نشوفو لي غاسين اللي عندي حسب الأسئلة اللي فاتو. عندي موانزا، أول حاجة موانزا، عندي موانزا، شنو عندي تاني؟ وعندي جي. حسب الأسئلة السابقة هادو هما لي غاسين اللي عندي. ولكن بالنسبة لا ملتيبليسيتي ديال كل غاسين، بالنسبة لناقص واحد، هادي راه اون غاسين دوبل، يعني غادي نحسبها جوج المرات، فحال غادي ندير ناقص واحد ناقص واحد. ثم بالنسبة لجي حتى هي اون غاسين دوبل، يعني غادي نديرها جوج المرات. يعني دابا شحال عندي من غاسين؟ عندي 4 ديال لي غاسين. شحال مازال خاصني من غاسين؟ نشوفو شنو هو الدوغري ديال هاد لو بولينوم. هذا ان بولينوم دو دوغري 6 ياك؟ يعني شنو؟ يعني مازال خاصني جوج لي غاسين، جوج ديال لي غاسين. شنو هما؟ خاصني مثلا الفا و بيتا. منين غادي نجيب هاد الفا و بيتا؟ فاش كيبقاو ليا جوج لي غاسين اولا وحده، هنا ما كاين حتى شي مشكل، لا ديفيزيون اوكليديان كتعطيني لي غاسين اللي بقاو. دونك شوف معايا كيفاش هاد القضيه. حنا عارفين بلي لا فاكتوريزاسيون ديال بي شنو هي؟ لا فاكتوريزاسيون ديال بي هي هاد، هي ان فوا لو برودوي دو اكس موان الفا ك دو ك ايكالا 1 جوسكا ان. يعني ان هذا هو لو كويفيسيون دومينون دو بي، يعني لو كويفيسيون ولا العدد اللي مضروب في أكبر درجة فوا إكس ناقص لا غاسين الأولى في إكس ناقص لا غاسين الثانية حتى لإكس ناقص لا غاسين الأخرى. ولكن لي غاسين ممكن يكونوا معودين. غنكتبها بطريقة أخرى، هادي كتساوي لو برودوي ولا أ ان هي الأولى مننساش أ ان فوا لو برودوي دو ك إيكالا 1 جوسكا مثلا نسميه ار ولا شي حاجة دو إكس موان ألفا ك à la puissance ak. يعني x moins la racine الأولى à la puissance la multiplicité fois x moins la racine الثانية à la puissance la multiplicité. دونك كل racine عندها في الأس la multiplicité ديالها. إذا نطبقو هاد القضية على هاد لو بولينوم اللي عندي. إذا لو بولينوم بي دو x كيفاش ممكن نكتبو؟ أول حاجة لو كويفيسيون ديال لو تيرم دومينون هو 6، دونك أكبر درجة في هاد لو بولينوم بي عندي شنو هو؟ اللي هو واحد. عندي هنا إكس أس 6، دونك هنا واحد بلا ما نكتبو إكس ناقص واحد، لا بروميير راسين هي إكس زائد واحد أس 2 ياك، فوا إكس ناقص جي أس 2. مازال خاصني لا غاسين ألفا و بيتا، يعني إكس موان ألفا في إكس موان بيتا بحال هكا. يقدر يكون ألفا كيساوي بيتا، حنا متيهموناش، المهم باقي لينا جوج لي غاسين، واش هما متساويين ولا متساويينش متيهمنيش. إذا هادشي شنو كيعطيني؟
كيعطيني بلي هاد لو بولينوم لي هو إكس زائد واحد أس اثنان في إكس ناقص جي أس اثنان، هذا كيقسم لو بولينوم بي. متفقين؟ هاد لو بولينوم كيقسم بي. علاش؟ لأنو بي كيتكتب على شكل هاد لو بولينوم فوا ان اوتر بولينوم. هذا مثلا هو أ، هذا هو كيو. إذا بي إيكال أ فوا كيو كتعني بلي أ كيقسم بي. هادشي لي درت هنايا. دونك شنو غادي ندير؟ غنمشي ندير لا ديفيزيون أوكليديان دو بي باغ إكس زائد واحد أس اثنان في إكس ناقص جي أس اثنان. شنو غيبقى ليا هنا؟ غيبقى ليا نيت هداك لو بولينوم كيو. يبقى ليا هنا كيو غادي يكون ان بولينوم دو دوغري دو. متفقين؟ راه هنا ما غاديش يخرج ليا هو معمل بحال هكا إكس موان ألفا في إكس موان بيتا. هو غيعطيني في هاد الشكل أ إكس كاري بلوس بي إكس بلوس سي، وأنا غادي نمشي نعملو بالدلتا. إلا عملتو بالدلتا راه غنعرف شنو كيساوي ألفا شنو كيساوي بيتا. ألوغ هادي الطريقة الأولى ياك، ولكن هنا في لا ديفيزيون أوكليديان خاصني نرد البال، حيت هنا خاصني نحسب هادشي هذا. هاد إكس بلوس أن على بويسونس دو فوا إكس موان جي على بويسونس دو، حيت لا ديفيزيون أوكليديان باش يمكن ليا نديرها خاص يكونو لي بولينوم بجوج بيهم قادين مكتوبين في لا فورم كانونيك، يعني مكتوبين بحال هذا كيف ما عاطيني بي. عدد في إكس أس ستة زائد عدد في إكس أس خمسة ما يكونش معمل بحال هكا، يعني خاصني نشرو عاد ندير لا ديفيزيون أوكليديان. إذا هذا اللي غيعطيني هنا هو كيو، غنعملو غيكتب ليا على شكل إكس موان ألفا في إكس موان بيتا. صافي لقينا لا فاكتوريزاسيون ديال بي. كاينة طريقة أخرى، حيت هنا بقاو ليا جوج لي غاسين ياك. الطريقة الأخرى غادي نستعملو لي غولاسيون كويفيسيون غاسين، يعني لو برودوي ديال لي غاسين و لا سوم ديال لي غاسين. هاد جوج العلاقات هادو غيعطيوني لي غاسين هادوك جوج لي بقاو ليا شحال كيساويو. يعني شنو غادي ندير؟ نتوما خدمو بهاد لا ميثود هادي بطبيعة الحال. هاد لا ميثود الثانية ما عرفتش على حساب تاني واش كلشي عندو هاد القضية ديال لي غولاسيون كويفيسيون غاسين، وانت دائما عندك الدرس ديالك فكتشوف واش عندك هاد القضية في الدرس ولا لا. انا ما عنديش هاد القضية ديال لا سوم ديال لي غاسين و لو برودوي ديال لي غاسين، ميمكنش ليا نستعملها، خاصني نرد البال لهاد التفاصيل هادو. فانا عطيتكم الطريقة الأولى اللي كلشي عندو، نشوفو الطريقة الثانية. إذا الطريقة الثانية نذكر بها بعدا نتوما نخدموها. La somme est le produit. La somme est le produit des racines. يعني المجموع والجداء ديال الجذور ديال ان بولينوم. نبداو بلا السوم، نسميه مثلا اس. لا سوم ديال لي غاسين كيساوي موان ا ان موان زا على ا ان. شنو هي ا ان موان زا وشنو هي ا ان؟ هنايا بحال خدينا الحالة العامة ديال ان بولينوم بي مكتوب على هاد الشكل سيغما ديال ا كا اكس على بويسونس كا، يعني ا زيرو. نحيدو هادي نبينو لو بولينوم هو الأول عاد نشرحو هاد القضية. ناخدو بي هو ا زيرو زائد ا واحد في اكس زائد حتى ا ان ناقص واحد في اكس أس ان ناقص واحد زائد ا ان في اكس أس ان. دونك لا سوم ديال لي غاسين اس كتساوي هي ا ان ناقص واحد على ا ان. دونك شوفو معايا شنو هو ا ان ناقص واحد. هو لو كوفيسيون اللي مضروب ماشي في أكبر درجة ولكن في اللي قبل منها. مثلا لو بولينوم عندي أكبر درجة فيه هو ستة، خاصني نشوف العدد اللي مضروب في إكس أس خمسة. أكبر درجة عندي هي ربعة، غنشوف العدد اللي مضروب في إكس أس تلاتة، هداك هو ا ان موان زا. كناخدو بالإشارة ديالو بطبيعة الحال. ماشي عندي ناقص ستة في إكس أس خمسة ناخد ستة، ناخد ناقص ستة كاملة. و ا ان هو لو كوفيسيون دومينو، هو اللي مضروب في أكبر درجة. بالنسبة لو برودوي ديال لي غاسين شنو كيساوي هذا؟ أول حاجة كندير واحد الموان، كندير ا زيرو على ا ان. ا زيرو هو لو كوفيسيون كونستون، هو اللي ما مضروب في والو، هو ا زيرو. ا ان هو لو كوفيسيون دومينو. إذا إلا عبرت على هادو كيقدرو يعطيوني إلا عندي الحالة ديال جوج لي غاسين ناقصين لي جوج لي غاسين، يمكن ليا نخدم بهادو بجوج بيهم.
كانت ناقصاني غاسين وحدة، كيمكن ليا نخدم غير بوحدة بيهم، كل وحدة فيهم تعطيني الجواب. إلا ناقصيني جوج لي غاسين خاصني نخدم بيهم بجوج. دونك نديرو هاد القضية هادي، نبداو بلا السوم. اشنو كتساوي لا السوم ديال لي غاسين؟ دونك مننساش أنا شحال عندي من غاسين، عندي 4، دونك غادي ندير ناقص واحد ناقص واحد زائد جي زائد جي زائد خاصني اون اوتر غاسين، خاصني ألفا بيتا بلوس ألفا بلوس بيتا، هادو هما لي ناقصيني. اشنو كتساوي من جهة أخرى هادي حسب القاعدة؟ لو كوفيسيون اللي قبل من لو تيرم دومينون على لو كوفيسيون دومينون. هنا عندي إكس أس ستة زائد 4 في إكس أس 5، إذن شنو هو اللي قبل من لو تيرم دومينون؟ هو 4، هو هاد 4 في إكس أس 5، أنا غادي ناخد 4، دونك يساوي 4 على أن هو واحد. فقط ردوا معايا دابا هنا فواحد القضية مهمة. هنا مثلا ما عنديش هاد 4 في إكس أس 5، عندي إكس أس 6 زائد 8 إكس أس 4، وغتحتاج أن موان زا. أطونسيون نقول هو 8، راه ما عنديش إكس أس 5 لا يعني أن أن موان زا غيولي هو 8، راه عندي هنا 0 في إكس أس 5، 0 في إكس أس 5، يعني أن موان زا في هاد الحالة هو 0. أطونسيون نردو البال في هاد القضية هادي. إذا هنا عندنا 4 على واحد هي 4. نقادو هادشي غتبقى عندي ألفا زائد بيتا كتساوي 4 زائد جوج هي 6 زائد جوج في جي. ثم بالنسبة لو برودوي دونك نأطر هاد العلاقة هادي، نشوفو دابا لو برودوي. دونك لو برودوي ديال لي غاسين قلنا كيساوي من جهة هو ناقص واحد في ناقص واحد في جي في جي في ألفا في بيتا، هادو هما لي ناقصيني. ومن جهة أخرى شنو كيساوي؟ هو ناقص أ زيرو على أ إن. أ زيرو شنو هو؟ أ زيرو هو واحد، يعني العدد اللي مضروبش في إكس، دونك ناقص واحد على أ إن، و أ إن هو واحد، عندي واحد في إكس أس ستة، وبالتالي هادشي كيعطيني بلي ألفا فوا بيتا يساوي، دونك شنو غيبقى عندي؟ ألفا في بيتا في جي أس اثنان كتساوي ناقص واحد، بقى عندي هنا ناقص واحد على جي أس اثنان. دونك هذا راه فحال النظمة هادي، نظمة اللي فيها جوج المجاهيل فيها جوج المجاهيل وجوج المعادلات. إذا يمكن ليا نعرف شنو كيساوي ألفا وشنو كيساوي بيتا. إذا غادي ناخد ألفا ولا بيتا من وحدة ونعوض في الآخرى، هادي هي الفكرة. دونك مثلا ناخدو بيتا من العلاقة الأولى الثانية ونعوضو في الأولى، دونك ألفا زائد بيتا هو ناقص واحد على ألفا في جي أس اثنان كتساوي ستة زائد جوج في جي، اللي غتعطيني الوغ شنو غندير بهادشي هدا. عندي ألفا في المقام، دونك غادي خاصني واحد المقام هنايا. ولا غادي نذكركم بواحد القضية غتجاوب علينا بالزربة على هاد السؤال هدا. هاد القضية مهمة كيمكن نستعملوها في هاد السؤال وغتسهل عليا وتنقص عليا بزاف ديال الوقت. المعادلات اللي كيكونوا بهاد الشكل هذا ولا النظمات اللي كيكونوا بهاد الشكل إكس زائد إكراك كتساوي إس، إكس في إكراك كتساوي بي. شوفوا معايا شنو غادي ندير، وغادي نحفظوا العلاقة في الآخر. هادي راه كنا شفناها ديجا في السيكيام أنا يمكن. غادي ناخد إكس من وحدة ونعوض في الآخرى، شنو غيبقى عندي؟ غتبقى عندي إكس زائد إكراك هي بي على إكس كتساوي إس. غادي ناخد هاد العلاقة كاملة وغادي نضربها في إكس، يعني في الطرفين. إكس في إكس هي إكس أس اثنان زائد بي على إكس في إكس هي بي كتساوي إس إكس، يعني إكس أس اثنان ناقص إس إكس زائد بي كتساوي زيرو. إذن إلا درتوها بالنسبة لإكراك
نفس الحاجة درتوها بالنسبة لإيكغيك غتعطيكم حتى هي إيكغيك أس 2 ناقص اس في إيكغيك زائد بي كتساوي زيرو. نلاحظو معايا بلي لا إكس لا إيكغيك بجوج بيهم كيحققو هاد المعادلة هادي، أس 2 ناقص اس زائد بي كتساوي زيرو. وبالتالي إيكغيك و إكس، هاد إيكغيك و إكس سون لي سوليوشن دو ليكواسيون أو اللي هي هادي إكس أس 2 ناقص اس إكس زائد بي كتساوي زيرو. شوفوا معايا أنه هاد المعادلة هادي إلا عوضنا فيها بإكس كتعطيني زيرو، وإلا عوضنا فيها إيكغيك كتعطيني زيرو. إذن هاد إكس و إيكغيك ما هما إلا الحل ديال هاد المعادلة. يعني دائما فاش تشوفو معادلة بهاد الشكل هادي اللي يعطيك إكس زائد إيكغيك و إكس فوا إيكغيك، يعني الجداء و المجموع، كنعرف شنو هو المجموع ديال هاد الأعداد وكنعرف الجداء ديالهم، فهاد جوج الأعداد هادو ما هما إلا الحل ديال هاد المعادلة هادي. إذا هنا نفس الحاجة بالنسبة لألفا و بيتا. إذن ألفا إي بيتا سون لي سوليوشن دو ليكواسيون أو اللي هي إكس أس 2 ناقص اس إكس. شنو هي اس؟ هي المجموع، هو داك الألفا زائد بيتا، هو 6 زائد جوج في جي في إكس زائد لو برودوي هو ناقص واحد على جي أس 2 كتساوي زيرو. غادي نمشي نحل هاد المعادلة هادي وصافي، وغادي نكون حددت القيم ديال ألفا و بيتا. هادي غنخدمها بالدلتا فقط باش أننا نقادو الحساب هنا. هاد ناقص واحد على جي أس 2 شنو يمكن ليا ندير لها؟ يمكن لي نضرب جي الفوق و لتحت. علاش؟ باش نبين جي أس 3. دائما في لي نومبر كومبلكس كنحاول نتفادى يكون عندي عدد عقدي في المقام، وباش نتفادى يكون عندي عدد عقدي في المقام كنضرب في المرافق. عامة كنضرب في المرافق، عندي واحد زائد إي مثلا في المقام كنضرب في واحد ناقص إي، عندي 3 زائد جوج إي كنضرب في 3 ناقص جوج إي باش نحيد هداك الإي من المقام. لكن في الجي عندها طرق أخرى للتعامل. مثلا هنا في جي أس 2 يكفي نضرب في الجي الفوق و لتحت، وراه الجي فعلا هو المرافق، لأنه هاد جي أس 2 شنو هو؟ راه هو الجي باغ. رجعو معايا لهاد العلاقة هادي، جي أس 2 هو الجي باغ، فحنا غنضربو في المرافق اللي هو الجي. أولا بطريقة أخرى، عندي جي أس 2 غنضرب في الجي باش تبان ليا جي أس 3 اللي كتساوي واحد، وبالتالي المقام غيتحيد. يعني شنو غيولي عندي؟ تبقى عندي إكس أس 2 ناقص 6 زائد جوج جي في إكس. إلا ضربنا جي الفوق و لتحت تبقى عندي ناقص جي، ياك ناقص جي على جي أس 3 هي ناقص جي كتساوي زيرو. صافي دابا نديرو الدلتا. ألوغ الدلتا يساوي دونك 6 زائد جوج جي، 6 زائد 2 جي على بويسونس 2 ناقص 4 في ناقص جي في واحد. ثم غادي نشر ونقاد الحساب. دونك 6 أس 2 هي 36 زائد جوج في 6 في جوج، دونك 12 في جوج هي 24 جي زائد جوج جي أس 2 هي 4 جي أس 2 زائد 4 جي. بنفس الطريقة غتبقى عندي 36 زائد 24 جي زائد 4 جي هي 28 جي زائد 4 جي أس 2. دائما كنبينو جي و جي أس 2 وعدد ما فيهش جي بنفس الطرق ديال التعامل في الحساب مع الجي هذا، كيف ما درنا فاش كنا كنحسبو بي دو جي بي بريم دو جي. إذا دابا شنو غادي ندير؟ بنفس الطريقة كنشوف العدد اللي صغير فيهم وكنفرق. هنا أصغر عدد هو 4 ياك، اللي مضروب في جي أس 2. دونك حتى هنا غادي نفرق، تبقى عندي 36 اللي هي 4 زائد 32، 28 هي 4 زائد 24 جي زائد 4 جي أس 2، ثم 4 زائد 4 جي هنا جي زائد 4 جي أس 2. إلا عملنا ب4 غتبقى ليا زيرو. إذا شنو غيبقى عندي؟
تبقى عندي غير 32 زائد 24 في الجي. ولكن هنا فين كاين المشكل. دابا الدلتا نورمالمون باش يمكن لينا نكملو ونحلو المعادلة، هاد الدلتا هذا خاصنا نلقاو لي غاسين ديالو، يعني خاصنا الدلتا نكتبوه على شكل شي حاجة أس 2 باش نبغي ندير الحلول، يعني نعرف كيفاش نعبر عليهم. وهنا كاين المشكل. ما غاديش نكملو. هاد الدلتا هذا ممكن نخدموه، ممكن نحدو لي غاسين ديالو، يعني نكتبوه على شكل شي حاجة أس 2، ولكن غادي يضيع لينا الوقت. ففي هاد السؤال هذا كاينة طريقة اللي سهلة بزاف ما رديتش ليها البال في الأول، واللي غتعطيني الجواب بسرعة. دونك نحيدو هادشي هذا. الطريقة الثانية، هاد الطريقة اللي خدمنا دابا خاصكم تخدموها إلا هاد لي غاسين اللي بقاو ليا كانوا دي غاسين غيال. إلا كانوا دي غاسين غيال واخا نديرو هاد الطريقة هادي، ولكن هما راهم دي غاسين كومبلكس. لاحظوا غير من المجموع ديالهم، من البرودوي ديالهم، البرودوي ديالهم كيعطيني ان نومبر كومبلكس، وحتى لا سوم كيعطيني ان نومبر كومبلكس. إذا هاد الأعداد هادو اللي كنقلب عليهم أنا هادو سون دي كومبلكس اللي ماشي دي غيال. إذا هاد الطريقة هادي منستعملهاش. في هاد الحالة هادي كاينة طريقة سهلة بزاف باش نحدد لي غاسين اللي باقيين ليا. تو سامبلومون غادي نستعملو هاد القاعدة هادي. سي بي est un polynôme à coefficient réel، يعني un polynôme réel، يعني من R de X، alors les racines de pi sont ou bien des réels ou des racines ou des complexes conjugués. بمعنى ان راسين ا كويفيسيون ريال، يعني يكونوا هادوك لي كويفيسيون اللي مضروبين في اكس ا لو بويسونس دي ريال كيفما هذا اللي خدامين فيه. فلي راسين ديالو سوا يكونوا دي ريال، وفي حالة ما عندي اون راسين كومبلكس خاصني ضروري نلقى لا راسين كونجوغي ديالها، يعني المرافق. نشوفو هنايا بالنسبة لي راسين عندنا موان زان اي موان زان، هادو دي ريال، وعندنا جي اي جي، هادو دي كومبلكس. إذا بالضرورة هاد جي حتى لا راسين ولا لو كونجوغي ديالو اللي هو المرافق غادي يكون اون راسين اللي هو شنو؟ هو الجي بار، اللي هو الجي أس 2 كيفما قلنا. وحتى هاد الجي الثانية حتى هي عندها، حتى هي لا راسين كونجوغي ديالها غادي تكون اللي هي الجي كاري. إذا شنو هما لي راسين ألفا وبيتا اللي كنقلب عليهم؟ هما جي اي جي كاري. إذا غادي نكتب هاد الجملة هادي، وغادي نكتب دونك les racines de pi sont moins 1 j carré et j carré. Donc عندنا دابا 6 ديال لي غاسين، دونك نقدرو نديرو لا فاكتوريزاسيون. دو بي تيغالا أول حاجة لو كوفيسيون دومينو هو واحد، عندنا إكس موان لا غاسين الأولى هي موان زان، يعني بلوس أن موان زان أ لو بويسونس لا ملتيبليسيتي. دونك هاد لا غاسين هادي لا ملتيبليسيتي ديالها هي جوج، دونك أ لو بويسونس دو فوا إكس موان جي حتى هي لا ملتيبليسيتي ديالها هي جوج، فوا إكس موان جي كاري ولا موان جي بار بحال موان جي كاري à la puissance 2. Et donc لقينا la factorisation de pi. هادي في c de x. هادي راها la factorisation ولا la décomposition dans c de x. لأنه عندي هنا دي racines complexes. كيفاش؟ ندوز من la décomposition في c de x la décomposition في r de x. إذا هادشي ديجا هدرنا عليه في الدرس، نعاودو نذكرو بهاد القضية. غادي نمشيو ناخدو كل غاسين مع لا غاسين كونجوغي ديالها، كل غاسين مع لا غاسين كونجوغي ديالها، وغادي نضربهم في بعضياتهم. فهنايا أول حاجة نحيد ليا لي غاسين غيال، هاد إكس بلوس أن
هادي على بويسونس دو معنديش معاها المشكل، هادي في ار دو اكس معنديش معاها المشكل، عندي المشكل في اكس موان جي و اكس موان جي كاري. إذا شنو غادي ندير؟ بالنسبة لا غاسين كونجوغي ناخد اكس موان جي هي الأولى، فوا ندير حداها لا غاسين كونجوغي ديالها هي اكس موان جي كاري ولا موان جي باغ اللي بغيت، تما بقات ليا اكس موان جي وحداخرى في اكس موان جي كاري. إذا شنو ندير أنا؟ ندير اكس موان جي في اكس موان جي كاري كلشي على بويسونس دو بحال هاكا، صافي ونمشيو نشرو داكشي. تبقى ليا اكس زائد واحد أس اثنان فوا اكس نشر هداك الشي يعطيني اكس أس اثنان ناقص جي فوا اكس ولا ناقص جي كاري فوا اكس ناقص جي فوا اكس زائد جي في جي كاري كلشي أس اثنان. هنا سوا نستعملو جي كاري ولا جي باغ راهم نفس الحاجة. دونك غتبقى عندي اكس زائد واحد أس اثنان فوا اكس أس اثنان هنا ناقص جي زائد جي كاري في اكس زائد جي في جي كاري هي جي أس تلاتة كلشي أس اثنان يساوي اكس زائد واحد أس اثنان فوا اكس أس اثنان ناقص جي زائد جي كاري شنو هي؟ هي ناقص واحد في اكس جي أس تلاتة هي واحد أس اثنان. إذا عندنا اكس زائد واحد اكس زائد واحد أس اثنان في اكس أس اثنان زائد اكس زائد واحد. صافي هادشي هذا كاملو أس اثنان. إذا هذا هو التعميل في ار دو اكس. دائما نفس الطريقة كنمشيو نديرو نروغروبيو لي غاسين كونجوغي، كل غاسين مع غاسين كونجوغي و كنضربو هادوك لي زيليمون، يعني كنضرب اكس موان الفا في اكس موان الفا باغ ثم كنشر. كتبقى ليا دائما اكس أس اثنان ناقص الفا زائد الفا باغ في اكس زائد الفا في الفا باغ، دائما كيعطيني بحال هكا اكس أس اثنان ناقص الفا زائد الفا باغ. هنا راه عندي جي زائد جي باغ، غير هو جي أس اثنان هي جي فكنكتب جي أس اثنان ناقص الفا زائد الفا باغ زائد الفا في الفا باغ اللي هي اكس أس اثنان ناقص الفا زائد الفا باغ شنو هي؟ هي جوج في لابارتي ريال دو الفا زائد الفا في الفا باغ هي لو موديول ديال الفا أس اثنان كتساوي اكس أس اثنان ناقص جوج في لابارتي ريال دو الفا، هادي كنحسبها على حساب شنو هو الفا. هنا ما درناش هاد القضية في الجي لأنه هاد الجي هذا معروف عدد معروف، والعلاقة اللي كنخدمو بها هي هاديك جي زائد جي أس اثنان في بلاصة ما نديرو جي زائد جي بار هي جوج في لابارتي ريال دو جي وناخدو هداك الجي وناخدو لابارتي ريال ديالو هي حيت جي شنو هو. نديرو هاد القضية حتى بالنسبة لجي باش منتلفوش. إلا طبقناها بالنسبة لجي شنو تعطيني؟ هي إكس أس اثنان ناقص جوج في لابارتي ريال ديال جي زائد لو موديول ديال جي أس اثنان ياك. وشنو هو الجي؟ الجي راه هو ليكسبونسيال إي جوج بي على تلاتة. إذا غتبقى عندي إكس أس اثنان ناقص جوج. شنو هي لابارتي ريال ديال ليكسبونسيال؟ لابارتي ريال ديال ليكسبونسيال هي الكوس، يعني الكوسينوس ديال جوج بي على تلاتة زائد شنو هو لو موديول ديال ليكسبونسيال؟ هو واحد، دونك واحد أس اثنان. إذا غتبقى عندي إكس أس اثنان ناقص جوج فوا الكوس ديال جوج بي على تلاتة شحال هو؟ الكوسينوس ديال جوج بي على تلاتة راه هو ناقص واحد على جوج ياك. منين جبنا هادي؟ كوسينوس ديال جوج بي على تلاتة راه هو الكوسينوس ديال جوج بي على تلاتة. كيمكن ليا نكتب هاديك جوج بي للفوق على شكل بي ناقص، يعني على شكل تلاتة بي ناقص بي ياك، تلاتة بي ناقص بي ثم نفرق تبقى ليا تلاتة بي ناقص بي على تلاتة. كتبناها فحال هكا باش نختزلو هداك البسط مع المقام. تبقى ليا الكوس تلاتة بي على تلاتة هي بي ناقص بي على تلاتة. الكوس ديال بي ناقص إكس شنو هو؟ هو ناقص الكوس ديال إكس ديال ناقص الكوسينوس ديال بي على تلاتة. الكوس ديال بي على تلاتة هو واحد على جوج مع هاد الناقص هي ناقص واحد على جوج، هادشي لي درت انايا. كوس جوج بي على تلاتة هي ناقص واحد على جوج، واحد أس اثنان هو واحد. إذا غتبقى عندي إكس أس اثنان زائد جوج ولا زائد إكس، هنايا نسيت إكس زائد واحد.
صافي. غير هو بالنسبة للجي ما تنديروش هاد الأمور هادو. كندير هاد القضية إلا عندي شي حل آخر من غير جي، مثلا ليكسبونسيال إي بي على 5 ولا 2 بي على 5. بالنسبة للجي تنخدمو بدوك العلاقات اللي درنا ليهم تذكير. دونك صافي دابا توصلنا لا ديكومبوزيسيون ديال بي في ار دو إكس و في سي دو إكس. إذا ندوزو للسؤال الموالي. السؤال رقم 5. إذا دابا غادي نمشيو لي فراكسيون راسيونيل. إذا هنا هاد التمرين هذا فيه المشاكل. المشاكل اللي فيه هو أنه إلا ما جاوبتيش على لي بولينوم ما غاديش تجاوب على لي فراكسيون، لأنه التمرين كله مرتبط. فحتى لا فراكسيون اللي غادي يطلبوا منا نديرو لها لا ديكومبوزيسيون عندها علاقة بهاد لو بولينوم اللي خدمناه، وهنا فين كاين المشكل. دونك السؤال رقم 5. عندنا سوا لا فراكسيون راسيونيل f appartient à R de x, يعني une fraction réelle définie par f égale à 1 sur pi. 1 sur pi. Donc, سؤال déterminer la fraction j définie par f égale à j carré. Donc, نعبرو على f هي الأولى. Donc, la fraction f de x est égale à 1 sur pi de x. ثم f كيفما قالوا لي هما كتساوي جي كاري. طلبوا مني نحدد جي. دونك هذا السؤال ساهل بزاف. نكتبو نعبرو على f. دونك f دو x كتساوي 1 على بي، و بي راه عندنا هو x زائد 1 أس 2 في x أس 2 زائد x زائد 1 أس 2 هنايا. إذا شنو غادي ندير باش نحدد جي؟ يكفي أن هاد اف هادي نكتبها على شكل شي حاجة أس 2. هاديك الحاجة هي جي صافي. وهنا راه باينة الفكرة. لاحظوا أنه المقام هاد لي دو زيليمون سامبل بجوج بيهم فيهم أس 2 ياك؟ يعني شنو غادي ندير؟ غادي نكتب على شكل 1 على 1 أس 2 على إكس زائد 1. غنجمعهم في أس 1 في إكس أس 2 زائد إكس زائد 1 كلشي أس 2. يعني 1 على إكس زائد 1 في إكس أس 2 زائد إكس زائد 1 كلشي أس 2. دونك شنو هي جي؟ دونك جي دو إكس هي 1 على إكس زائد 1 في إكس أس 2 زائد إكس زائد 1. السؤال الموالي. السؤال رقم 6. Décomposer J en éléments simples dans R de X. دونك مطلوبة منا لا ديكومبوزيسيون ديال هاد لا فراكسيون جي. إذا هاد في الدرس أنا اللي خدمت ديال لي فراكسيون راسيونيل، الدرس اللي درنا تعاملت مع هاد الحالة اللي كيكون عندنا لا راسين هي جي، لأنه هادي أصعب حالة. المشكل في هاد العدد جي، في هاد لو بولينوم اللي هو إكس كاري زائد إكس زائد 1، هو فيه بزاف ديال الحسابات. فهو نيت اللي تعاملنا معاه في الدرس. دونك ماشي شي حاجة صعيبة. المهم غير باش من نديروش الأمثلة الساهلة في الدرس ونلقاو مشاكل في الأمثلة الأخرى، لذلك خدمنا حنا هاد المثال هذا. اللي بغا يشوف الدرس راه هادشي راه درنا فيه كاع لي ميثود اللي كنستعملو في لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل. ألوغ نرجعو لهادي. إذا في لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل شنو كنديرو؟ أول حاجة لا بارتي أونتيير. لا بارتي أونتيير اللي كنرمزولها ب أو. شنو كتساوي لا بارتي أونتيير؟ أول حاجة هاد لا بارتي أونتيير كتكون في الحالة إلا كان الدوغري ديال المقام كبر من الدوغري ديال البسط، كبر أو يساوي. إلا كان الدوغري ديال المقام عفوا الدوغري ديال البسط أكبر أو يساوي من الدوغري ديال المقام، هنا فين كتكون عندي لا بارتي أونتيير. كيفاش كنحصل عليها؟ كندير لا ديفيزيون أوكليديان ديال البسط على المقام، تنفرق. يعني نذكرو بهاد القضية بالزربة. عندي اون فراكسيون اف كتكتب على شكل أ سور بي،
إلا كان الدوغري ديال أكبر من أو يساوي الدوغري ديال بي، كنمشي كندير لا ديفيزيون أوكليديان ديال أ على بي، كيبقى ليا هنا إغ غيست وهنا لو كوسيون، يعني كنديرها كنحصل على النتائج، كناخد هاد لا ديفيزيون أوكليديان كنمشي نعوضها في لا فراكسيون، تبقى عندي اف كتساوي انطلاقا من هاد لا ديفيزيون أوكليديان شنو كيساوي أ؟ كيساوي بي فوا كيو على ولا زائد إغ مقسوم على بي، كنمشي كنفرق البسط على المقام، بي كيو على كيو ولا بي كيو على بي هي كيو زائد إغ على بي، فين هي لا بارتي اونتيير؟ هي هاد كيو، هادي هي لا بارتي اونتيير اللي هي موجودة كيف ما قلنا فقط إلا كان الدوغري ديال أ أكبر أو يساوي من الدوغري ديال بي. إلا كان الدوغري ديال أ صغير قطعا لا بارتي اونتيير مباشرة كتساوي لو بولينوم نول، كتساوي زيرو. إذا بالنسبة لينا هنا الدوغري ديال البسط هو زيرو، الدوغري ديال المقام شحال؟ الدوغري ديال المقام هاد إكس زايد واحد الدوغري ديالو هو واحد، هاد إكس أس اثنان زايد إكس زايد واحد الدوغري ديالو هو جوج. إذا شحال كيساوي الدوغري ديال البرودوي ديالو ديال الجداء؟ هو المجموع ديال لي دوغري هو تلاتة. إذا بما أن تلاتة أكبر من زيرو قطعا هذا واحد هو إكس والزيرو الدوغري ديالو هو زيرو. إذا الدوغري ديال المقام كبر من ديال البسط قطعا، وبالتالي لا بارتي اونتيير أو تيغالا لو بولينوم نول. من بعد شنو كندير؟ كنمشي كنعمل المقام، كنعمل المقام في إغ دو إكس إلا كنت باغي لا ديكومبوزيسيون في إغ دو إكس، ولا في سي دو إكس إلا كنت باغي لا ديكومبوزيسيون في سي دو إكس. هنا السؤال تيطلب مني لا ديكومبوزيسيون في سي دو إكس، إذا شنو غادي ندير؟ خاصني نعمل المقام في سي دو إكس، المقام ديجا معمل حسب الأسئلة السابقة، دونك معمل في إغ دو إكس هذا، هادي راها اون ديكومبوزيسيون في إغ دو إكس ياك. إذا كنمشي نطبق دابا لو تيوغيم دو لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل اللي تيقول ليا هاد جي دو إكس هادي كتساوي أول حاجة لا بارتي اونتيير اللي قلنا زيرو بلوس عندي هنا جوج لي زيليمون سامبل، عندي هذا إكس زايد واحد وعندي هذا إكس أس اثنان زايد إكس زايد واحد، الأولاني أس واحد ثم الثاني حتى هو أس واحد. إذا غنكتب في المقام نبدا بهداك إكس زايد واحد، ثم شنو غندير من بعد؟ من بعد كنمشي كنزيد إكس زايد واحد أس اثنان، ولكن إمتى كنزيدها؟ إلا كان عندي هنايا إلا كان هاد الأس هذا كبر من واحد، يعني كنبقى غادي كنكبر في لا بويسونس ديال البسط ديال المقام عفوا، هاد الأس هذا كنبقى غادي كنكبرو حتى كنوصل لهداك الأس اللي عندي في لا فراكسيون. هنا الأس اللي عندي في لا فراكسيون هو واحد، إذا كنوقف في هادي اللي كتبت في الأول صافي. هنا كنوقف كندوز ليليمون سامبل لاخر نفس الحاجة تا هو، كنبدا بيه هو نفسو إكس أس اثنان زايد إكس زايد واحد، وكنبقى كنكبر في لا بويسونس، يعني من بعد غادي ندير هداك أس اثنان أس تلاتة حتى كنوصل لهاد الأس اللي عندي هنايا، الأس اللي عندي هنا هو واحد، إذن غنوقف في هادي اللي أنا درت في الأول صافي. يعني غندير غير بحال هاكا. واخا شنو كندير من بعد؟ يعني في هادوك في البسط شنو كندير؟ في البسط إلا عندي لتحت في المقام ان بولينوم دو دوغري أ كنكتب اون كونستونت غنسميها اللي بغيت، مثلا غنسميها أ. إلا عندي ان بولينوم دو دوغري دو الفوق كندير ان بولينوم دو دوغري أ، دونك عندي ان بولينوم دو دوغري أ الفوق كندير كونستونت، عندي ان بولينوم دو دوغري دو الفوق كندير ان بولينوم دو دوغري أ، يعني غادي نكتب الفوق منديرش أ ندير بي إكس زائد سي بحال هاكا، افيك نكتب هنايا افيك هاد أ بي إي سي هادو سون دي غيال صافي، دي غيال بحال هاكا. الخطوة الثانية هي أنني نحدد القيم ديال أ بي و سي، فهنا عندي غير دي زيليمون لي هما سامبل لأنه بجوج بيهم فيهم أس واحد أس واحد أس واحد، إذا هنا مكاينش المشاكل، هادي يعني أسهل حالة هي هادي. فهنايا عندي بزاف ديال الطرق، دونك نبداو مثلا بأ. إذا كيفاش كنحدو أ؟ تو سامبلومون كناخدو هداك المقام اللي تحت من أ هو إكس زايد واحد فوا جي دو إكس بوغ إكس يساوي، ندير أ يساوي كناخد إكس زايد واحد اللي هي تحت من أ مضروبة في لا فراكسيون جي بوغ إكس إيكالا لا غاسين ديال هاد إكس زايد واحد. يعني فاش كتنعدم إكس زايد واحد؟ كتنعدم في ناقص واحد بحال هاكا كتساوي.
إذا هاد إكس زائد واحد في جي دو إكس كنمشي كناخدها من هاد ليكسبرسيون ديال جي. إلا خدينا هاد جي دو إكس وضربناها في إكس زائد واحد غتبقى عندي واحد على إكس أس اثنان زائد إكس زائد واحد، إكس يساوي ناقص واحد، صافي كنعوض. دونك تبقى عندي واحد على ناقص واحد أس اثنان هي واحد زائد واحد زائد واحد هي لا واحد ناقص واحد ناقص واحد زائد واحد، دونك تبقى عندي واحد. إذا حددنا القيمة ديال أ كيساوي واحد. كون كان عندي من غير هاد الأ هذا عندي شي عدد آخر على إكس زائد واحد أس اثنان، يعني مثلا كون كان هنا إكس زائد واحد أس اثنان، هاد الطريقة متخدمش، ميمكنش ليا نحدد أ، غنحدد داك لو كوفيسيون لي تحت منو إكس زائد واحد أس اثنان هو الأول. كون كان عندي أس تلاتة غنحدد داك لو كوفيسيون لي عندو علاقة بإكس زائد واحد أس تلاتة، دائما كنقدر نحدد داك لي تحت منو أكبر دوغري. هنا بما أنه عندي ان بور سامبل، هاد إكس زائد واحد ولا هاد ناقص واحد راه ان بور سامبل مكاينش من وراه شي حاجة أخرى، ف كيمكن ليا نحدد القيمة ديال أ بهاد الطريقة هادي. بالنسبة لبي دابا و سي، بي و سي بنفس الطريقة، غادي ناخد هاد لو بولينوم لي تحت من بي و سي لي هو إكس أس اثنان زائد إكس زائد واحد، و غادي نضربو في جي دو إكس بنفس الطريقة. شنو غادي يعطيني هذا؟ من جهة إلا خدينا هاد لو بولينوم هذا، إلا خدينا هاد لو بولينوم، هادشي هذا منساوش هنايا بوغ إكس إيكالا اون غاسين ديال هاد البولينوم هذا. هاد إكس أس اثنان زائد إكس زائد واحد شنو هما لي غاسين ديالو؟ راه جاوبنا عليهم في الأسئلة السابقة، هما جي و جي كاري. غادي ندير مثلا جي، اختار جي ولا جي باغ، أنا نختار جي. أشنو كيساوي من جهة؟ إلا خدينا هاد لا فراكسيون هادي، هاد لا ديكومبوزيسيون، وشدينا هاديك جي وضربناها في إكس على بويسونس دو بلوس إكس بلوس أن وعوضنا إكس بالجي، غيبقى ليا بي فوا جي بلوس سي. يعني كناخد داكشي لي فوق من إكس كاري بلوس إكس بلوس سي وكنعوض في إكس بالجي بلا غاسين. يمكن ليكم تحسبو هذا بوحدو وتعوضو في إكس بالجي وتلاحظو هاد القضية هادي، تكون بي فوا جي بلوس سي. ومن جهة أخرى أشنو كيساوي؟ من جهة أخرى يعني غنمشيو ناخدو ليكسبرسيون الأخرى ديال جي، هي هادي، غناخدوها ونضربوها في إكس على بويسونس دو بلوس إكس بلوس أن، غتختزل، غتبقى ليا غير واحد على إكس زايد واحد، فحال هاكا. قلنا بو إكس إيكالا جي، نعوضو هنا تبقى عندي واحد على جي زايد واحد. دونك كيعطيني هادشي بلي بي فوا جي بلوس سي كتساوي واحد على جي زايد واحد. هنا فين كاين المشكل، فاش كنوصل عادة لهاد الخطوة هادي كيخصني نمشي نستعمل واحد لو تيوغيم اللي غنكتبو ليكم دابا. كنستعمل هاد لو تيوغيم اللي كيقول ليا أ زائد بي في زاد كتساوي سي زائد دي في زاد، كتعطيني بلي أ كيساوي سي و بي كيساوي دي. ولكن هادشي إلا كان أ بي سي دي هادو دي غيال، هادو أعداد حقيقية، و زاد ان نومبر كومبلكس اللي ماشي غيال. رد معايا البال، أ بي سي دي يكونو دي غيال أعداد حقيقية، و سي يكون كومبلكس ماشي غيال، يعني سي يكون فيه إي، ضروري يكون فيه الإي. مثلا عندي واحد زائد جوج زائد إي كتساوي أ زائد بي في جوج زائد إي. لاحظو معايا عندي هنايا واحد زائد واحد في هاد زاد كتساوي عدد زائد عدد آخر في الزاد. إذا كيمكن ليا نقول بلي هاد أ هو نفسو واحد، يعني اللي ما مضروب في والو هو واحد، يعني أ هو واحد، وهداك اللي مضروب في زاد اللي هو بي حتى هو اللي مضروب في زاد هنايا هو واحد. دونك أ كتساوي واحد و بي كتساوي واحد. يعني كندير ليدونتيفيكاسيون، المماثلة ما بين الشكل الأول اللي عندي في اليمين والشكل اللي عندي في اليسار. اللي مضروب في زاد راه هو اللي مضروب في زاد، اللي مضروب في والو راه هو اللي ما مضروب في والو في الجهة الأخرى. ألوغ
هنا في هاد المشكل اللي عندي هنايا هو أنه ميمكنش ليا ندير ليدونتيفيكاسيون بحال هاكا. علاش؟ لأن هاد العدد هذا ممكتوبش على شكل شي حاجة في جي زائد شي حاجة. إذا شنو خاصني ندير؟ هاد واحد على جي زائد واحد خاصني نكتبو على شكل عدد في جي زائد عدد. كيف ما مكتوب هاد بي جي زائد سي خاص حتى هو يكون مكتوب بحال هكاك باش يمكن ليا ندير المماثلة ونحدد القيمة ديال بي ونحدد القيمة ديال سي. الوغ شنو غادي ندير؟ كيف ما هضرنا في ملاحظة سابقة خاص ميبقاش عندي ان نومبر كومبلكس في المقام، يعني خاص نضرب في المرافق. متفقين؟ غادي ناخد هاد واحد على جي زائد واحد بلا ما نضرب في المرافق. دائما بالنسبة لينا هاد الجي هذا عندها طرق ديال التعامل خاصة. كون كنت خدام يعني عندي مثلا واحد على واحد زائد اي مثلا، هنا ندير الضرب في المرافق. الجي كنتعامل معاه بطريقة خاصة. هاد جي زائد واحد فاش كتفكرني؟ عندي جي زائد جي أس اثنان زائد واحد كتساوي زيرو. إذا جي زائد واحد اشنو كيساوي؟ هو موان جي كاري. دونك هادي كتساوي واحد على ناقص جي كاري. وشنو غندير باش نحيد جي كاري من المقام؟ غنضرب في الجي باش تولي عندي ديك جي أس تلاتة. دونك غتبقى عندي جي على ناقص جي أس تلاتة هي جي أس تلاتة هي واحد، تبقى عندي ناقص جي على ناقص واحد هي ناقص جي. نلاحظو بلي في الجهة الأخرى فعلا عندي عدد في الجي زائد عدد. نبينها مزيان، هي ناقص واحد في الجي زائد زيرو، وبالتالي بي هو ناقص واحد. دونك نبينها بطريقة أخرى، بي هو ناقص واحد لأنهم بجوج بهم مضروبين في الجي، و سي هو زيرو لأنهم بجوج بهم مضروبين في والو. دونك بي إيكالا موان زا et C égale à 0. صافي دابا نمشيو نعوضو في لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل وغادي نكونو لقينا لا ديكومبوزيسيون دو جي. دونك جي دو إكس تيكالا لقينا هو واحد على إكس زايد واحد زائد بي هو ناقص واحد دونك ناقص إكس زائد. دونك شوفو معايا، عندي بي إكس زائد سي، بي هو ناقص واحد و سي هو زيرو. دونك ناقص إكس على إكس أس اثنان زائد إكس زائد واحد. هادي هي لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل دو جي دو إكس. إذا باش نضبطو جميع الطرق اللي كنتعاملو بيهم في هاد لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل، حيت كاينين بزاف ديال الحالات. كاين الحالة اللي عندي دي بول سامبل، الحالة اللي عندي دي بول دوبل، وهادشي يعني ضروري من لا براتيك. مي قبل خاصكم ضروري تشوفو الفيديوهات ديال الدرس. دايرين درس تطبيقي مفيش بزاف ديال الهضرة، فيه فقط لي زابليكاسيون. يعني درنا لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل ديال بزاف لي فراكسيون. دونك تقدروا تشوفوا الدرس باش انكم تضبطوا هاد الامور هادو، ومن بعد تخدموا امثله صافي ما يبقاش عندك مشكل في لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل. دونك اون باس à la question suivante. Donc السؤال رقم 7 on déduire la décomposition en éléments simples de f. Donc f هي g au carré. حددنا لا ديكومبوزيسيون ديال جي، طلبوا مني لا ديكومبوزيسيون دو اف. اذا هنا باينه شنو هي الفكره، غناخد جي ونديرها اس اثنان تو سامبلومون. دونك كتبنا السؤال رقم 7 لا ديكومبوزيسيون de la fraction f de x. دونك عندنا f de x هي g de x à la puissance 2 كتساوي. دونك ناخدو g de x، ناخدو لا ديكومبوزيسيون ديال g de x وغادي نديروها أس اثنان، وغادي نشوفو شنو عطينا هادشي وشنو هما المشاكل اللي غادي نلقى. دونك هادي à la puissance 2. دونك هادي اون ايدونتيتي ريماركابل، متطابقة هامة، غادي نشرها. دونك عندنا أ زائد بي أس اثنان هي أ أس اثنان واحد أس اثنان على إكس زائد واحد أس اثنان زائد جوج في أ في بي. دونك جوج في واحد في ناقص إكس يعني ناقص جوج إكس على إكس زائد واحد في إكس أس اثنان زائد إكس زائد واحد زائد شنو تاني؟
الأخرى أس اثنان يعني ناقص إكس أس اثنان اللي هي إكس على بويسونس دو على إكس أو كاري بلوس إكس بلوس أن على بويسونس دو. وهنا غادي نطيحو في مشاكل أخرى، لكن هاد الأمور هادو ديجا تعاملنا معاهم، جميع هاد الحالات هادو شفنا كيفاش كنخدموهم، دونك مغاديش يكون عندنا مشكل. الوغ شوفو معايا دابا، واش هادي كتسمى اون ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل؟ نشوفو. نبداو بهاد ليليمون اللولاني، واحد على إكس زايد واحد أس اثنان، هذا ان إليمون سامبل، معندناش معاه المشكل، هذا راه ان إليمون سامبل. علاش؟ حيت لي زيليمون سامبل شنو هما؟ نفكرو بلي زيليمون سامبل هما يكون عندي ان غيال ولا ان كومبلكس، يعني عدد على إكس ناقص ألفا أس شي حاجة أس بيتا مثلا، هذا ان إليمون سامبل. مثال 4 على إكس ناقص إي أس 5، هذا ان إليمون سامبل. شنو هو تاني؟ مثلا مثال آخر أولا الإليمون سامبل الآخر هو هذا أ إكس زايد بي على إكس أو كاري زائد بيتا إكس زائد غاما ولا شي حاجة، المهم على بويسونس، المهم دي ولا شي حاجة بحال هاكا، يعني ان بولينوم دو دوغري ان الفوق على ان بولينوم دو دوغري دو بويسونس كيلكو شوز، هذا حتى هو ان إليمون سامبل. مثلا 3 إكس زايد 5 على إكس أس اثنان زايد جوج إكس ناقص واحد، بشرط أن الدلتا ديال هذا يكون صغر من زيرو. دونك مثلا ناخدو إكس أس اثنان زايد إكس زايد واحد أس 4 مثلا، هذا حتى هو ان إليمون سامبل. مثال آخر 5 على إكس أس اثنان زايد إكس زايد واحد أس 3، يعني بالنسبة لهاد ليليمون سامبل اللي كيكون فيه ان بولينوم دو دوغري دو في المقام، الفوق يقدر يكون عندي ان بولينوم دو دوغري ان، يقدر يكون عندي اون كونستونت، ما عنديش المشكل ياك، يعني عندي هنا ا اكس زائد بي ممكن واحد فيهم يساوي الصفر، هذه هي الفكرة. إلا ا ساوى الصفر بقى ليا غير بي، إلا بي ساوى الصفر بقى ليا غير ا اكس. يعني مثلا نزيدو مثال آخر، تكون عندي 4 إكس على إكس أس اثنان زايد إكس زايد واحد أس 3 مثلا. إذا هادو كيتسماو دي زيليمون سامبل دو بروميير إسبيس، عندي ان بولينوم دو دوغري ان هنايا أس شي حاجة، وهادو كيتسماو دي زيليمون سامبل دوزيام إسبيس، حيت عندي ان بولينوم دو دوغري دو في المقام، الدلتا ديالو صغر من زيرو، دونك هادو هما لي زيليمون سامبل. إذا هاد القضية كتخليني أنني نعرف هادشي لي عندي دابا اللي حسبت دابا واش هما دي زيليمون سامبل ولا لا. اللي هما دي زيليمون سامبل غنخليهم، اللي هما ماشي دي زيليمون سامبل خاصني نزيد نقادهم. إذا بالنسبة لهاد الأول ان إليمون سامبل. بالنسبة لهاد الثاني بطبيعة الحال لا، لأنه في المقام عندي برودوي، دونك ماشي ان إليمون سامبل. إذا هاد الثانية هادي شنو غندير لها؟ خاصني حتى هي ندير لها لا ديكومبوزيسيون، حتى هي خاصني ندير لها لا ديكومبوزيسيون بنفس الطريقة كيف ما خدمنا الجي، تماما كيف ما خدمنا الجي. وبالنسبة لهاد الأخرى هادي حالة أخرى. هاد الأخرى هادي كاينة طريقة التعامل ديالها اللي هي أننا نمشيو نديرو لا ديفيزيون أوكليديان، نخدمو كل حاجة بوحدها. دونك قلنا بالنسبة لهاد الأول هذا راه ان إليمون سامبل، إذا ندوزو لو دوزيام إليمون اللي هو جوج إكس على إكس زائد واحد في إكس أس اثنان زائد إكس زائد واحد. هذا كيمكن لينا نخدموه بنفس الطريقة كيف ما خدمنا لو بولينوم أولا لا فراكسيون جي، لاحظوا معايا عندهم نفس المقام، إذا أو بي غيتحدو بنفس الطريقة، ما غاديش يكونوا نفس القيم بطبيعة الحال، ولكن غادي يتحدو بنفس الطريقة. لا بارتي اونتيغ حتى هي نول، لاحظوا معايا بلي الدوغري ديال البسط راه صغر من الدوغري ديال المقام، إذا ما عنديش لا بارتي اونتيغ، إذا غادي ندوز مباشرة أبليكي لو تيوغيم. هاد لا فراكسيون كتساوي عدد على إكس زائد واحد زائد ان بولينوم دو دوغري ان أولا أ إكس بلس بي ولا شوف شنو تسمي ألفا إكس زائد بيتا على إكس كاري بلس إكس بلس أ، ثم نحدو القيم ديال أ و ألفا و بيتا. لكن إلا كانت عندي الملاحظة فيمكن ليا نختصر عليا الوقت. شنو غادي ندير؟ غادي نلاحظ بلي هاد المقام اللي عندي هنا هو نفسو المقام اللي كنت خدمت عليه في لا فراكسيون جي،
إذا شنو الفرق بيناتهم؟ هاد لا فراكسيون هادي راه هي جي مضروبة في جوج إكس. لاحظوا معايا بلي هاد جوج إكس هادي إلا حيدناها تبقى عندي واحد على هاد المقام اللي هو نفسو كاين في جي. إذا هادي راه هي جوج في جي، يعني يكفي ناخد لا ديكومبوزيسيون ديال جي ونضربها في جوج إكس. إذا شنو يبقى عندي؟ هادي كتساوي جوج في جي دو إكس كتساوي، نعوضو غتبقى عندي جوج في واحد على إكس زايد واحد، يعني جوج على إكس لا جوج إكس في جي دو إكس، جوج إكس. غتبقى عندي جوج على إكس ناقص واحد، إكس زايد واحد ماشي إكس ناقص واحد، جوج إكس زائد جوج إكس فاش؟ جوج إكس في ناقص إكس، يعني ناقص ولا زائد ناقص جوج إكس على بويسونس دو على إكس كاري بلوس إكس بلوس أ. هنا مازال مساليناش، علاش؟ لأنه تلاحظوا بلي هادو ماشي دي زيليمون سامبل. كنلاحظوا بلي فعلا البسط كيكون فيه ان إليمون سامبل، ولكن اولا المقام فيه داكشي اللي انا باغي، ولكن المشكل في البسط. فاش تيكون عندي المشكل فقط في البسط، دائما الحل هو لا ديفيزيون اوكليديان. يعني الا عندي في المقام ديجا عندي مقاد، يعني غير ان إليمون سامبل، بمعنى الا عندي في المقام بحال هكا إكس ناقص أ أس شي حاجة، أولا عندي إكس كاري زائد أ إكس زائد بي أس شي حاجة، عندي هكا في المقام. هنا كنمشي كندير لا ديفيزيون أوكليديان ديال هادشي اللي عندي في البسط، نسميه مثلا بي، سوا على إكس ناقص أ في الحالة الأولى، أولا على إكس كاري زائد أ إكس زائد بي في الحالة الثانية. غادي نشوفو كيفاش نديرو هنايا، شوفو معايا. راه هادشي اللي عندنا في هاد جوج الأمثلة اللي كاينين في هاد الفراكسيون هادي. شوف، عندي هنا إكس زائد واحد ياك، عندي المشكل فقط في البسط. إذا نورمالمون البسط شنو خاصو يكون فيه؟ خاصو يكون فيه كونستونت باش يمكن ليا نقول بلي هذا كله راه ان إليمون سامبل. بما ان البسط ماشي كونستونت كنمشي ندير لا ديفيزيون اوكليديان. إذا غندير لا ديفيزيون اوكليديان ديال جوج إكس على إكس زائد واحد. شنو تبقى عندي هنا؟ جوج إكس تبقى عندي هنا ناقص جوج إكس ناقص جوج، دونك ناقص جوج. صافي هادي هي لا ديفيزيون اوكليديان تسالات. وكنمشي ندير لا ديفيزيون اوكليديان الثانية اللي هي ديال ناقص جوج إكس أس اثنان على إكس أس اثنان زائد إكس زائد واحد. إذا غتبقى عندي ناقص جوج، ثم هنا ناقص جوج إكس أس اثنان، ناقص جوج إكس تولي زائد جوج إكس، جوج ولا ناقص جوج في واحد هي ناقص جوج، غادي ندير زائد جوج. تبقى عندي هنا تبقى عندي جوج إكس زائد جوج. صافي هادي هي لا ديفيزيون أوكليديان. هاد جوج النتائج ديال لا ديفيزيون أوكليديان غادي نمشي نكتبهم، نمشي نعوضهم في هاد لي دو فراكسيون. شنو غيبقى عندي؟ غتبقى عندي بالنسبة للأولى إكس زائد واحد غتبقى، وفي البسط غنعوض من لا ديفيزيون أوكليديان اللي درت هي جوج في إكس زائد واحد زائد الباقي ولا لو غيست اللي هو موان دو، بلوس نفس الحاجة بالنسبة للثانية نفس المقام. وبالنسبة للبسط غنعوضو من لا ديفيزيون أوكليديان هي ناقص جوج في إكس كاري زائد إكس زائد واحد زائد لو غيست اللي هو دوز إكس بلوس دو يساوي. دابا كنفرق البسط على المقام بحال الطريقة فاش كنكون كنقلب على لا بارتي اونتيير، نفس الطريقة كنمشي كنفرق البسط على المقام. في الأولى تبقى ليا جوج ناقص جوج على إكس زائد واحد، وفي الثانية غتبقى ليا ياك هي هاديك جوج ناقص جوج على إكس زائد واحد، ثم بالنسبة للثانية غتبقى فيها ناقص جوج ياك زائد جوج إكس زائد جوج على إكس كاري زائد إكس زائد واحد. إذا جوج غتمشي مع جوج، وهذا منطقي، لا بارتي اونتيغ مخصهاش تكون، لأنه قلنا بلي الدوغري ديال البسط راه كبر من ديال المقام، يعني في لا فراكسيون اللي خدامين عليها. يعني هاد جوج غتمشي مع ناقص جوج، وغيبقى ليا ناقص جوج على إكس زائد واحد زائد جوج إكس زائد جوج على إكس أس اثنان زائد إكس زائد واحد. إذا هاد لا فراكسيون هادي لا ديكومبوزيسيون ديالها هي هادي. نتوما إلا بغيتو تخدموها بالطريقة العادية، يعني غتخدموها كيف ما خدمنا الجي بنفس الطريقة، غتقلبو على أ بوحدها وعلى بي إكس على بي بوحدها و سي بوحدها بنفس الطريقة كيف ما خدمنا المثال السابق.
غادي تلقاو بلي أ كيساوي ناقص جوج، ب كيساوي جوج و س كيساوي جوج. إذن دابا هادا ديجا مقاد، قادينا هادي، بقات لينا هادي. هاد الحالة الأخرى ولا هاد ليليمون الآخر اللي بقى ليا خاصنا نخدمو لأن عطيتكم الطريقة. إذا نشوفو في هاد ليليمون مزيان وقولوا لي شنو هي لا ميثود. دونك شنو هي لا ميثود هنايا؟ حيتاش المقام راه ديجا مقاد، لاحظوا بلي المقام فيه ان إليمون سامبل، عندي المشكل غير في البسط. إذن شنو غادي ندير؟ غادي ندير لا ديفيزيون أوكليديان ديال بي على هاد لو بولينوم دو دوغري دو. كيف ما خدمنا فين هو المثال، كيف ما خدمنا هذا نفس الحاجة. دونك كندير لا ديفيزيون أوكليديان ديال بي على هاد لو بولينوم دو دوغري دو، ماشي لو بولينوم كامل، ماشي المقام كاملو بأس اثنان ديالو، فقط هداك لو بولينوم اللي لداخل. دونك غنمشي ندير هاد القضية هادي. دابا كنخدمو في هاد لو بولينوم هذا x à la puissance 2 على x à la puissance 2 plus x plus 1. دونك شنو غندير هنايا؟ لا ديفيزيون أوكليديان. دونك هنا كاينة à la puissance 2. دونك لا ديفيزيون أوكليديان de x à la puissance 2 ندخلو شوية هنايا par x carré plus x plus 1. تبقى عندي هنا واحد، فهنا ناقص x à la puissance 2، واحد في x هي x تبقى ناقص x، واحد في واحد هي واحد ناقص واحد، تبقى عندي هنا ناقص x ناقص واحد. صافي دابا نمشي ناخد النتيجة ديال لا ديفيزيون أوكليديان ونعوضها. دونك هادشي يساوي دائما المقام هو نفسه زائد واحد أس اثنان، ثم الفوق تبقى عندي واحد في x على puissance 2 plus x plus 1، دونك هذا في هذا زائد لو غيست ولا الباقي اللي هو ناقص x ناقص واحد. صافي نحيد هادي ونفرق دابا، نفرقو البسط على المقام. يساوي غتبقى عندي شوف x كاري زائد x زائد واحد على x كاري بلس x بلس 1 لو تو على puissance 2، تبقى عندي واحد على x على puissance 2 بلس x بلس 1، ثم زائد ناقص x ناقص واحد على x كاري بلس x بلس 1 على puissance 2. صافي دابا لاحظوا بلي هذا ان إليمون سامبل حتى هذا ان إليمون سامبل. دونك رانا درنا لا ديكومبوزيسيون ديال لا فراكسيون، صافي سالينا دابا اف كاملة. إذا دابا بقى ليا غير نعوض كل إليمون، هذا غنخليه، نعوض لا ديكومبوزيسيون ديال هذا ولا ديكومبوزيسيون ديال هذا. صافي هادشي اللي بقى عندي. إذا نكتبو دابا لا ديكومبوزيسيون ديال اف. دونك اف دو اكس تيغالا، نبداو أول حاجة بواحد على اكس زائد واحد أس اثنان زائد من بعد واحد الملاحظة قبل ما نكمل هنايا. هاد الطريقة هادي اللي خدمنا بها ديال لا ديفيزيون أوكليديان، يعني فاش كيكون عندي المشكل فقط في البسط والمقام ديجا مقاد في ان إليمون سامبل، قلنا كنديرو لا ديفيزيون أوكليديان. لكن لا ديفيزيون أوكليديان ما كنديروهاش غير مرة واحدة. هنا في هاد الحالات هادو صدقات لينا غير مرة واحدة، لكن في بعض الحالات ملي تيكون الدوغري ديال البسط كبير بزاف، مثلا هنا كون كان عندي في الدوغري ديال البسط إكس أس 5 مثلا، فاش غادي نديرو لا ديفيزيون أوكليديان المرة الأولى غتعطيني ان إليمون سامبل زائد ان بولينوم الدوغري ديالو حتى هو كبير شوية، ما عرفتش واش 4 ولا 3 على نفس المقام. هذاك لو بولينوم ولا هذيك لا فراكسيون جديدة اللي فيها الدوغري 4 الفوق على نفس المقام ماشي ان إليمون سامبل، حتى هو كنمشي ندير ليه لا ديفيزيون أوكليديان، كنبقى كنعاود فيها حتى كنتوصلو في الأخير صافي دي زيليمون سامبل كاملين كيكونوا دي زيليمون سامبل، هذيك الساعة كنوقف. دونك هاد القضية هادي راه كنا شفناها في الدرس. الوغ نرجعو دابا نكملو. دابا في ليليمون الثاني شنو هو؟ عندنا جوج اكس على اكس زائد واحد. لا قلنا شحال غتولي هادي؟ غتولي هي ناقص جوج على اكس زائد واحد زائد جوج اكس زائد جوج على اكس على puissance 2 بلس اكس بلس 1 زائد أخيرا واحد على اكس على puissance 2 بلس اكس بلس 1 زائد موان اكس موان 1 sur x à la puissance 2 plus x plus 1 au carré.
دونك هذه هي اف دو اكس. كون جينا نديرو لا ديكومبوزيسيون من الأول يعني الطريقة العادية، يعني خدمناها بلا ما نستعملو ديك جي ثم نرفعو اس اثنان، كانت غادي تاخد لينا شوية الوقت لأنه فيها بزاف ديال لي زيليمون. حنا ديجا واقيلا خدمنا نفس هاد المثال هذا خدمناه بطريقة مباشرة في الدرس بلا ما نستعملو جي ثم نرفعو اس اثنان ثم نستعملو لي ديفيزيون اوكليديان، كنا خدمناه مباشرة. مي دابا التمرين اقترح عليا طريقة أخرى، اقترح عليا ندير جي هي الأولى، عاد هاديك جي نرفعها اس اثنان، عاد نحل المشاكل اللي غادي نجمعو على هاد لو كالكول ديال جي كاري. المهم في الاخر توصلنا لا ديكومبوزيسيون ديال اف. السؤال رقم 8: déterminer la primitive de f. alors هنا خاصنا بزاف ديال الهضره على لي بريميتيف. لي بريميتيف دي فونكسيون راسيونيل هادو عندهم الطريقه ديالهم، دونك خاصك تضبط لا ميثود صافي كتولي تجاوب على لي بريميتيف دي فونكسيون راسيونيل. دونك كاين اللي قاري لي بريميتيف كاين اللي مازال، دونك مغاديش نخدمو هاد السؤال هذا. غادي ندوزو للسؤال رقم 9: on déduire les polynômes u et v qui satisfont la relation u fois x plus 1 à la puissance 2 plus v fois x carré plus x plus 1 le tout à la puissance 2 est égal à 1. هاد u v هما هادو sont des polynômes de Bezout. نقدر يقول لك مباشرة déterminer دو polynômes u et v اللي كيحققوا هاد العلاقة هادي. وهنا شنو كنستعملو؟ l'algorithme de Euclide. كنمشيو نقسمو لو بولينوم اللي عنده الدرجة كبيرة على لو بولينوم اللي عنده الدرجة صغيرة، كنبقاو كنقسموه بحال هكا بالالغوريثم دوكليد اللي كنديرو باش نقلبو على لو بي جي سي دو. كنبقاو نقسمو، المهم هادي اون ميثود مغاديش نبداو نشرحو فيها دابا. من بعد تنبداو راجعين للور، نبداو راجعين للور حتى كنوصلو لهاد او في. دونك هادي غير الفكرة اون جينيرال، ما هدرش على الطريقة بالضبط شنو هي ولا بالتفصيل، اون جينيرال هادي هي لا ميثود. ولكن هنا اون ديدوير يعني خاصنا نستعملو الأسئلة اللي فاتو، وبالضبط غادي نستعملو لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل ديال اف. لأنو لاحظو معايا بلي هاد إكس بلس أن لو بويسونس دو وهاد إكس كاري بلس إكس بلس أن لو بويسونس دو هادو هما المقامات اللي عندي في لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل. إذا غنستعمل هاديك لا ديكومبوزيسيون ديال اف وغادي نلقاو هاد لي دو بولينوم او في. دونك شوفو معانا كيفاش غنخدمو هادي. يعني تو سامبلومون غادي نخدمو بلي دو زيكسبرسيون ديال اف. هاديك الاف الاولى اللي عندي يعني اللي مازال ما درتش لها لا ديكومبوزيسيون مع لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل، الا درت هادي كتساوي هادي غادي نخرج هاد الدال، غادي نلقى هاد لي دو بولينوم يو اف. دونك اون اول حاجه ناخد لا ديكومبوزيسيون اف دو اكس كتساوي، غادي نرجع هنا لهاد لا ديكومبوزيسيون هادي، ثم غادي نحاول انني نخلي المقامات فقط، نخلي هذا اللي فيه إكس كاري بلس إكس بلس أن أو كاري ونخلي هذا. هنا راه مازال مساليتش بعدا لا ديكومبوزيسيون، مازال مساليتش، واحد الخطوة بسيطة مازال لينا. شوفو معايا هنا عندي نفس المقام، وبالتالي خاصني نجمع هادشي، عندهم نفس المقام إذا غادي نجمعهم، غتولي عندي جوج إكس زائد تلاتة، يعني غادي تزاد عندي واحد تما، عندهم نفس المقام دونك غادي نجمع البسط مع البسط صافي. دونك هادي هي لا ديكومبوزيسيون بحال هكا. دونك شنو قلنا غنديرو؟ غادي نخليو غير هاد المقام هذا وهذا. علاش هاد جوج؟ لأنه حسب السؤال باغي تبقى عندي هادي إكس زائد واحد أو كاري وهذا إكس كاري زائد إكس زائد واحد أو كاري. إذا باش ندير هاد القضية شنو غندير؟ تو سامبلومون غناخد مع هذا مع هذا ونوحد المقام بيناتهم، وهذا مع هذا ونوحد المقام بيناتهم. دونك هاد الأولين، هاد الجوج الأولين المقام واحد هو إكس زائد واحد لو تو كاري، والثانية المقام واحد هو هذا. إذا هادشي اللي غادي ندير. دونك شنو غيبقى عندي؟ كتبو المقام الأول، المقام الأول هو إكس بلس أن على بويسونس دو. شنو غادي يكون؟ عندنا واحد ناقص جوج، واحد ناقص جوج في إكس زائد واحد. ثم بالنسبة للمقام الثاني زائد عندنا إكس أو كاري بلس إكس بلس أن لو تو كاري، والفوق شنو غادي يكون عندي؟ عندنا جوج إكس زائد تلاتة، جوج إكس زائد تلاتة غادي نديروها في إكس على بويسونس دو بلس إكس بلس أن بحال هكا.
نسيت شي حاجة. عندنا بعدا ناقص إكس ناقص واحد هي الأولى، ناقص إكس ناقص واحد هذا هادشي هذا، غادي نزيد هنايا ناقص إكس ناقص واحد. شنو غادي ندير دابا؟ غنزيد نكمل واحد المقام. دونك اف دو إكس كتساوي، إلا زدت واحد المقام، شوف معايا هذا غنسميه مثلا أ باش منطولش عليا الحساب بزاف، وهذا نسميه بي. نتوما بطبيعة الحال خاصكم تحسبو، المهم أنا غنكتب عليهم سمية أ و بي فحال هكا، ومن بعد إلا بغينا نحسبو غنحسبو. ألوغ غتبقى عندي اف دو إكس كتساوي المقام واحد شنو هو؟ هو إكس زايد واحد لو بويسونس دو فوا إكس كاري بلوس إكس بلوس أن لو بويسونس دو، والفوق شنو غيكون عندي؟ غيكون عندي أ في إكس كاري بلوس إكس بلوس أن أو كاري زائد بي في إكس زايد واحد على بويسونس دو. دابا مزيان، إذن اف دو إكس من جهة أخرى شنو كتساوي؟ اف دو إكس غناخد دابا ليكسبرسيون الأولى بلا ديكومبوزيسيون، راه هي واحد على إكس بلوس أن على بويسونس دو في إكس على بويسونس دو بلوس إكس بلوس أن لو تو على بويسونس دو كتساوي أ في هدا أو كاري زائد بي فوا إكس بلوس أن أو كاري لو تو على لو ميم دينوميناتور. إذن شنو غندير دابا؟ ليدونتيفيكاسيون. كيفاش ليدونتيفيكاسيون؟ يعني البسط كيساوي البسط، عندهم نفس المقام، إذا البسط كيساوي البسط، وبالتالي صافي لقينا لي دو بولينوم U و V. هادوك اللي سميتهم أنا أ و بي راه هما U و V، أ هو U و بي هو V، صافي. دونك U هو أ اللي هو واحد ناقص جوج، إلا نشرنا هدا كيعطيني واحد ناقص جوج إكس ناقص جوج، دونك واحد ناقص جوج هي ناقص واحد، دونك ناقص جوج إكس ناقص جوج إكس ناقص واحد. وبالنسبة للفي هو بي اللي هو بلاتي. تأكد من هنايا من خلال هنا U هو اللي مضروب في إكس بلوس أن لبويسونس دو، ياك؟ دونك هنا قلبتهم، U هو اللي مضروب في إكس بلوس أن لبويسونس دو، يعني U هو، شوف، اللي مضروب في إكس بلوس أن لبويسونس دو هو بي، وهذا هو U، وهذا هو في. يعني غنجي لهنايا في بلاص ما ندير هنا U غندير في، في هو أ و U هو بي. دونك U هو بي اللي هو شحال هو بي؟ غادي ناخد هداك لو بولينوم ونشرو، يقدر يقبلها ليكم حتى فحال هكا ماشي مشكل، إلا كتبتيها فحال هكاك راه مكاين حتى شي مشكل، مكاينش الخطأ. جوج إكس زايد تلاتة فوا إكس على بويسونس دو بلوس إكس بلوس أن موان إكس موان صا. إذن هادشي اللي كاين في هاد الحصة هادي، نتلاقاو في حصة مقبلة، والسلام عليكم.